تعالي لو عندك نص كوباية رز وكوباية تمر. تعالوا نعمل تحلية سريعة من غير سكر ولا شربات، ومن حلاوتها مش هتبات. تعالوا كده نبدأ بسم الله ونصلي على رسول الله ونشوف فيديو النهاردة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معانا نص كوباية رز كده غسلناها وحطيناها في الحل. هنحط عليها كوباية مية وناخدها كده ونرفعها على نار هادية لحد لما الرز يستوي. معانا بقى كده قد كوباية تمر بلح أو ربع كيلو. تمام. هنبتدي ان احنا نفصصه كده كويس قوي طبعا، وبرضه لازم نغسله. انا بحب اغسل، يعني البلح ده بحب لازم اغسله، حتى لو هو مش بيتغسل برضه لازم اغسله. وشيل القمع كده والنوى اللي فيه. النهارده التحلية بتاعتنا تحلية لذيذة من غير سكر، من غير شربات، من غير عسل. هتتحلى كده بنفس التمر، يعني بتحلية التمر اللي هو البلح. بس يعني تعتبر تحلية صحية ومغذية وجميلة جدا. أنا هنا بقى شفتي فضلت مع الرز لحد لما استوى. معانا نص كيلو لبن، حطيت كده نصه، والنص الباقي هقول لكم هنعمل فيه ايه. بعد ما الرز استوى طبعا نزلنا باللبن، وبعد كده بننزل بالتمر أو البلح بس، يعني أنا عاوزاه كده ايه ياخد غلوة واحدة بس علشان يطرى كده ونضربه معاه بكل سهولة يعني. زي ما قلت لك كده التحلية دي تحلية صحية جميلة قوي قوي ومفيدة جدا، مغذية لو عندك أطفال. لو انت نفسك تحلية جميلة زي ما قلنا، صحية وجميلة. طبعا فيها طبعا سعرات حرارية، بس احنا كلنا عارفين فوائد البلح التمر. فالسكريات اللي فيه طبعا سكريات طبيعية، مش زي بقى السكر وزي العسل، الشربات، الحاجات دي كلها. فتعتبر برضو تحلية صحية. تمام كده. طيب هناخد كل الحاجات دي كلها، هنضربها كده الرز مع البلح مع اللبن لحد لما ننعمها كويس قوي. تمام. تحلية سريعة ولذيذة، ما بتاخدش وقت، جميلة زي ما قلنا، مفيدة جدا لو عندك أطفال. حتى لو من سن سنة هتقدري اللي انت تديهم الوجبة دي. معانا بقى بقية اللبن بتاعنا، حطيت عليه معلقة نشا، طبعا اللبن بارد، وهنقلبها كويس قوي لحد لما النشا يدوب تماما. دي تعتبر مهلبية يا جماعة، مهلبية التمر بالرز كده جميلة قوي. تمام. هتقولي لي طب ما احط السكر خالص؟ انا بقولك البلح هنكتفي بالسكريات اللي في البلح. تمام. طب قلبناه كويس كده، تعالوا بقى نرفعه على النار لحد لما يغلي. اهو كلنا عندنا بلح تمر يعني، بس زي ما قلت لك التمر ده اللي هو الطري، مش عاوزين اللي هو الناشف. وبرضو بنحطه نديله غلوة كده واحدة بس علشان ايه؟ يعني يطرى ويتضرب بسرعة. احنا سيبنا الخليط كده لحد لما يغلي، لازم يغلي. تمام. تعالوا بقى نفضيه كده في بولات، وخلاص على كده التحلية بتاعتنا جاهزة وجميلة ولذيذة زي ما قلنا. تحلية طبعا تعتبر صحية مفيدة جدا، مكونة من اللبن والحليب، عملنا منها مهلبية. تقدري بقى اللي انت تزينيها بأي حاجة انت حباها. طبعا بنفضيها كده اهو تقدم ساقعة. عرفوني بقى كده بتعملوها في بلدكم ولا لأ، وعرفوني بتتابعوني من انهي بلد، وحشني كتير قوي. بجد، وبرحب بيكم كلكم. كل سنة وانتم طيبين، ويا رب تكون وصفاتي بتعجبكم. وإن شاء الله بإذن الله كلها أيام قليلة، ونعمل بقى حلويات العيد. كل سنة وانتم طيبين. زي ما قلتلك بقى بصي زينيها بأي حاجة انت حباها. احنا هنا حطينا عليها مكسرات علشان نكمل القيمة الغذائية. زبيب على بندق على سوداني، المكسرات اللي عندك او اللي انت حباها وبتحبيها يعني. بس نحطها في التلاجة بقى، وتعالوا نشوفها لما تبرد. شكلها جميل جدا، طعمها خطير بصراحة، وسهلة وبسيطة كده، تقدري اللي انت تجهزيها في دقايق. حطيناها بقى في التلاجة. تعالوا اوريكم القوام. بس مش هقدر طبعا اكل منها لاني لسه الاذان
انا بوريها لكم، لسه ما اكلتش منها. يا رب فيديو النهارده يكون عجبكم، جربوها ان شاء الله باذن الله هتعجبكم، وعودوا ولادكم عليها، بجد جميله جدا ومغذيه. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم.